السلام عليكم الناس الكل، مرحبا بكم في هاللايف تغديف. ديزولي على الروتار اللي جرى اليوم على خاطر une mise à jour de la plateforme de diffusion. ديزولي على غالب ان شاء الله المناخير يكون ان شاء الله ناخذوا وقت اكثر. قبيله ça a été prévu une demi-heure. Maintenant je me permets نقعدوا اكثر شويه. On va prévoir une heure de présentation live هذا. أول حاجة جوست كونفيرميو لي الصون سي بون. عطينا المشكلة نتاع الصون، الصوت والصورة باهيين ولا؟ سي سي بون حطوا دي لايك، بارتاجيو الفيديو هذايا، وما تنساوش دو فوز انغوجيستري في الشين يوتيوب نتاع Bienvenue Canada اللي فيها اللايف هذايا. il sera diffusé aussitôt فيني معناها في الفيسبوك. دونك تلقاوها في الشين يوتيوب هو و لي زوتر لايف، تنجموا ترجعوا لهم كوم ريفيرونس pour avoir le fil d'actualité وتنجموا تتبعوا les programmes d'immigration les nouveautés au fur et à mesure نتاع l'avancement نتاعها. هذا هو جوست متي سي بون، الصوت تسمعوا فيه مريكل، هذا هو لو بلوز امبورطون. دونك اليوم كوم سا ايتي كونفوني، اليوم ان شاء الله باش نحكي لكم على ديجا شفتوا دي بوبليكاسيون في لي ريزو سوسيو اللي على اساسها اللي الكيبيك، معناها نقولوا ديما الكيبيك هو البروغرام والبروفانس اللي كي اتير لو بلوس دو لا كوميونيتي مغربيين، اللي هي نحكيو النور افريك اللي هي تونس والمغرب والجزائر. دونك دون سو سونس شفنا دي بوبليكاسيون يحكيو على الاساس الريكروتمون ماسيف اللي بريفو بور لي انسيgnants l'enseignant بصفة عامة. Ils n'ont pas précisé quelle profession, quelle spécialité. Ils ont dit ils veulent recruter des enseignants. هذايا ما يجيش عجيب وغريب، علاش؟ على خاطر هو باش يكون نتيجة وماشي باش يولي plus couramment plus couramment les demandes هذوما. علاش؟ خاطر البوليتيك اللي توخاتها الكاك اللي هي كواليسيون افنيغ كيبيك اللي هي الحكومة الحالية نتاع كيبيك، ما هي باش تهز كان لها البنغي نتاع اللي بيزيد كي va s'accentuer de plus en plus لي روتومبي نتاعها. علاش؟ على خاطر هما ما لقاولهاش حلول، والطرق والتمشي اللي قاعدين ماشيين فيه المانا غير معناها مش باش يهز الحل، اما باش يزيد يعمق المشكلة نتاعهم. واما malheureusement on pourra jamais معناها toucher les répercussions نتاع لي mauvaises stratégies اللي نقولوا اليوم كان après un certain temps. اول حاجه نجم نقولوها اللي هي علاش البزوان ايمينون هذا بالنسبه للزونسينيون حسيناه في البريود هذه. علاش؟ على خاطر هو النتيجه والريزولتا نتاع زوز دو موفيز ديسيزيون ميم طون. ما نقولوش ليميغراسيون حداثه، نزيدوا معاها اللوا 21 اللي هو حد من لاكسي للبروفيسيون بالنسبه لي بورتور دي سيني سونتاتوار اللي هما كيفاش يقولوا هما معناها المثال الديني نتاعهم، معناها ما نقولوا احنا الحجاب، اللي عاملين الحجاب واللي يحط الكروا ولا الكيبه فوق راسه ولا التوربون نتاع السيخ، هذوك ils n'ont pas le droit d'occuper les postes d'enseignants de telle sorte تشوفوا البزوان ماشي il s'aggrave d'une part، والمونك في والبنغي في لي زونسيgnants ماشي ويزيد يكثر مع ليفولوسيون ديموغرافيك نتاع الكيبيك l'acceptation de nouveaux résidents permanents. Le besoin ou la progression de l'offre de travail نقص وماشي يوحلوا، وفي نفس الوقت نزيدوا معاهم une décision ماخذها لوغو وباش تزيد تغرقوا في الحكايه هذه، لو فات اللي هو يحب يحل الباراسكولير نتاع لي 4 ans، يحب يزيد في لي غاردري de telle sorte il aura besoin de plus d'enseignants pour ouvrir les classes de 4 ans. هذايا هو نجمو نقولوا اللي هو في المستقبل السيتواسيون باش تزيد elle va s'aggraver de plus en plus. على هذاك نحسوا نقولوا توا كيفاش يجربوا يرميو في الكورة على اساس باش يجيبوا دي زونسيgnants دوبوي لترونجي بما فيهم البروسيدور والتعقيد والادابتاسيون والبيداغوجي، هذا الكل لازمهم يعملوا الادابتاسيون. اليوم باش نحكيو دو تيل سورت في دون سو سونس شنيا الحكايه هذه نتاع لي زونسيgnants وكومون ils peuvent pratiquer في الكيبيك. وإحنا نعرفوا اللي هما ثم c'est pas un ordre professionnel، il y en a une réglementation spécifique بالنسبة للزونسيgnants اللي بمقتضاها ينجموا يقريوا في الكيبيك entre guillemets. il n'est pas aussi simple que la paresse معناها، مي نحاول نوري نقول لكم شنو هي الحكاية.
Dans un premier lieu باش نفسّر لكم نحكيو معناها نشوفوا أنا في الريزو سوسيو plus souvent معناها يجي الquestion هذايا لو ديو مقبول في الكيبيك، الكيبيك كيفاش l'évaluation comparative مقبولة في l'entrée express. اليوم نقول لكم شنيا السيتواسيون une fois pour toutes باش تعرفوا comment vous distinguer les évaluations des diplômes نتاعكم. هذايا هو. قبل ما ندخل في الموضوع هذايا جوست نعطيكم نبذة عامة على السيتواسيون نتاع بالنسبة للإيميغراسيون. l'immigration elle est stagnée بالنسبة للكيبيك mais ça n'empêche اللي احنا وصلنا كيفاش هو اللي مش في الفاينل لاب وصلنا للخط النهائي معناها مش ما وصلناش في الدورة الأخرى وصلنا لخط النهاية نستناو في أي لحظة الديكلونشمون نتاع السيليكسيون دي ressortissants étrangers. علاش نقولوا احنا وصلنا للخط الأحمر؟ علاش؟ على خاطر لي دات بوتوار اللي حطتهم المينيستير ديميغراسيون سورتو المينيستر ديميغراسيون اللي هي لو 16 ديسمبر pour accepter les déclarations d'intérêt des ressortissants étrangers qui ont vu leur demande annulée فك 18000 نتاع نتاع في جوان 2019 عطاوهم ديلي حتى 16 ديسمبر pour déposer une déclaration d'intérêt في اللاغيما. علاش؟ على خاطر هما بريوريزي في السيليكسيون وعطاوهم une date butoir اللي هي le 16 janvier اللي فات معناها ça fait 2 semaines pour avoir les dernières invitations. احنا نجم نشوفوا هنا اللي اخر انفيتاسيون جات في المينيستير جات لو 17 ديسمبر بمقتضاها عيطوا 220 واحد والكريتير نتاعهم هما من parmi les candidats qui ont vu leur demande annulée في juin 2019. Donc جرات extraction mais elle n'est pas encore publiée. جرات extraction normalement ماكسيموم لو 16 جونفي تم اكستراكسيون نستناو الايامات هذيا تترجى بوبليكاسيون يقولوا رانا عملنا اكستراكسيون قبل لو 16 جونفي بوتيتر لو 16 جونفي يقولوا لكم رانا عملنا اكستراكسيون تحطوا لكم النومبر هذيك الاخرى اللي الكريتير دو سيليكسيون نتاعها بالنسبه لي كونديدا اللي موجودين. شنو معناها؟ معناها رانا من 16 جونفي حتى اليوم 1 février راهم maintenant on attend l'extraction la première extraction بالنسبه les ressortissants étrangers. معناها لي بروفيل توا راهم محطوطين في الديagnostic وفي الاناليز يستناو كان في الاوردر ديكستراكسيون افيك لي كريتير جدد. لي كريتير جدد احنا نجمو نقولوا جي اكستراكسيون ديريكتومون مي نستناو زاده اللي هو تجرى بوبليكاسيون دان نوتر ريغلومون يفسر لي كريتير كيفاش نقولوا احنا الجري دو بونديراسيون بالنسبه للسيستم اريما كومون le classement il va être effectué ou sur quelle base ils vont extracter les gens. Normalement القانون يقول اللي هو sera basé sur du pointage نستناو فك القفله هذه الاخرانيه ولي كومونيكاسيون اللي توا منه والعامل توا المينيستير ديميغراسيون aucune communication راقده ما ثم شيء مي متعودين بها المينيستير ديميغراسيون مي في كي تحل الكل مع بعض تهبط الكل سكسيسيف نهارين وهي تك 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 دي ريغلومون دي ديسيزيون ولا تهبط تخدم خدمتها الكل سكوتي ومن بعد كي تهبطها اون فوا بور تو لي ديسيزيون اون فوا بور تو تهبطهم. ما نستناهم في البريود هذه ما عادش الفا با تاردي سي سيور هذه ما عادش في فيفري سوا ان موا معناها دو روتورنمون بالنسبه للميغراسيون في الكيبيك هذايا نتصوروا اني با 100% كما نقولوا ساعات يطلعوا طلعه ما تعرفش عليهم كيفاش يقوموا فيها مي ا مون افي بيرسونيل شهر فيفري باش يكون فيه بوكو دو ديسيزيون وان شاء الله تبدا اول اكستراكسيون بالنسبه لي ريسورتيسون ايترونجي كي اتون دوبوي ماتنون من 2015 ولا من 2016 لتوا معناها اكثر ثم من 2015 اللي يستناو جوسكا دات ومازالوا ما بداوش ils n'ont pas eu de la chance pour déposer في للكيبك. دونك هذايا اش نجم نقولوا فيه. حاجه اخرى نجم نقولوا احنا اللي شهر فيفري باش تكون فيه امبورطونت هي حسب لو بروميس نتاع المينيستر كان ذكروا وقتها في النيغوسياسيون نتاع اللوا في اللوا قال اللي البورتاي امبلويور باش يتحل في فيفري هو محلول من جويليا اللي فات مي l'accès نتاعو كان lié بالليزاجون معناها ان امبلويور كي فو فير اون اوفر دومبلوا فاليد بالنسبه للترافايور اترونجي كان لازم يتنقل للسيرفيس كيبيك ويقابل ان اجون
هو يعاونوا في الديبو نتاع شنو اسمها هي l'offre d'emploi valide. مي ابارتيغ من فيفري حسب الديكلاراسيون نتاع المينيستر. وديجا حدثت لكم الفيديو هذيك السيكونس اللي هو il s'est engagé اللي البلاتفورم أغيما avec l'accès de l'employeur باش تكون fonctionnel في فيفري. شنو معناها؟ un employeur dans le confort de son bureau ينجم يعمل offre d'emploi valide, ce qui facilitera beaucoup la sélection et le déclenchement des processus de recrutement à l'international. معناها أنا عندي par exemple à titre d'exemple je suis عندي بولونجري par exemple حاجتي un boulanger ولا un pâtissier. أنا في البيرو متاعي ندخل الأغيما نعمل création de compte employeur ونعمل sélection الفلتر نعمل filtrage نتاع الكانديدا اللي حاجتي بيه. par exemple j'aimerais bien avoir ان كانديدا هو يقول دي فيلتر وهو يسيليكسيوني له، اما هو لي فيلتر هما اللي باش يقربوا له الكانديدا اللي حاجته بيه. يقول جيمري افوار ان كانديدا عنده ان بي تي بي في الباتيسري كي جوستيفي اون اكسبيريونس دو بلوس كو 4 ans par exemple avec un niveau B2 في الفرنسي minimum. j'aimerais avoir seulement les célibataires ما يهمنيش فيهم هذه لي كانديدا هذوكا ils seront automatiquement يجي البروفيل للزومبلويور باللي كود نتاعو وهو يختار منهم. à ce moment ci ينجم يبعث انفيتاسيون للكانديدا هذاك يختار منهم 3 4 5 من الناس avec les codes avec qui commence avec le numéro G. يبدا عندك لوفر هذوك دومبلوا هو يكونتاكتيهم ويدخل معهم اون كونتاكت ديريكتومون باغ ميل. على هذاك الكونسونتمون اللي صححتوه عندكم شهرين هذيك هي شنو معناها باش تخول لومبلويور ياخذ لي كوردوني نتاعك pour vous contacter. كي يجيك الايميل من عند l'employeur pour une rencontre تتفاهموا مع بعضكم عجبتوا يعمل لك تيست ولا à savoir comment vous allez concrétiser le contrat ما بيناتكم يديكلونشي لك اوتوماتيكمون l'offre d'emploi valide في البلاتفورم أغيما ويتبعث للمينيستير pour validation باش يخلص فيه ابوبري 200 دولار هو. والoffre d'emploi ça dépendra des listes des emplois تاع الريغلومون اللي باش يفسر لكم الحكايه هذيا. على الاساس هذاك l'employeur qui te valide l'offre d'emploi يعطيك entre 8 et 14 points score ويعطي un ordre d'exécution automatique للمينيستère d'immigration باش تبعث لك invitation pour déposer une demande de certificat de sélection permanent et automatiquement هذاك يتسمى le point de déclenchement نتاع البروسيسوس de sélection باش تاخذ السيليكسيون نتاعك في 6 اشهر من بعد تديبوزي اوتوماتيكمون demande de résidence permanente. هنايا تقعد الفاز لاتونت اللي ما بين لافوار سي اس كيو وافوار الفيزا اللي هي ماتنون دون لي ديلي معناها وصلت ل 17 اونت 17 و 18 اللي اقل من 22 العاديه اللي كانت قبل ماشي وتنقص بالنسبه للفيدرال. البريود هذيك توا لازم نفهموا اللي لومبلويور لازم يعمل automatiquement un contrat de travail pour pouvoir amener le candidat avec un permis de travail temporaire. هذا مازال مش واضح نستناو الوضوح نتاعو في قادم الايام. دونك pour récapituler بالنسبه للكيبيك احنا في الشهر الديسيزيف نستنى personnellement beaucoup de choses au cours de ce mois-ci. février ان شاء الله تكون هو الشهر اللي باش تبدا فيه ليزيكستراكسيون بالنسبه للريسورتيسون اترونجي باش يكون ان شاء الله يبداو يكونفوك. علاش خاطر هما كيفاش يقولوا وقفت الزنقه بالهارب معناها هربوا حطوا دي ديلي معناها هم حاولوا بعدوهم الماكسيموم خاطر هو البورتاي هذا لومبلويور سا ايتي بريفو من عمناه يبدا فونكسيونيل ويبدا يخدم كل شيء. هما وخروه بور غاني لاني 2019. علاش حطوه في اول 2020 بورتون اللي هو كان فونكسيونيل ومخدوم ومكدود ولا ايتي تيستي ويتي فونكسيونيل. اما هما ما حبوش يحلوا اللعب علاش باش سكروا 2019 et ne pas accepter de nouveaux candidats. Maintenant, ils ont fixé le ministre بفمه حل قال في فيفري 2020 كان ينجم يقول جويلية 2020 اما عارف روحه اللي هو وخر le maximum عطى date butoir début année 2020 pour débuter les extractions. Ça tombe bien, ça coïncide bien مع l'amendement اللي عملوه في اللوا مع les ressortissants اللي عايشينوني. دونك نستناو فيفري قدرة ربي ان شاء الله نتمنى للعباد الكل يتحلوا لي زيكستراكسيون ويبداو يعملوا في لي زانفيتاسيون بالنسبه للكيبيك. هذا غروسو مودو شنو هو الحكايه نتاع الكيبيك.
نحكيو شنو هو ندخلو لونتري اكسبريس. لونتري اكسبريس الكارتون كوم توجور هو ولي بروغرام دو نوميناسيون بروفانسيال. لي بروغرام بروفانس معناها النوميناسيون بروفانسيال ont été caractérisés par l'entrée نتاع الكولومبي بريطانيك والالبرتا والمانيتوبا والليل برانس ادوار. هذوما قاعدين يعيطوا توا في لي كونديدا. لونتاريو عاودت حلت افيك الفولي فرانكوفون اللي مسكر من ماي 2019. هذايا الفولي هذايا qui permet aux ressortissants avec la langue française اللي يمشيو للونتاريو. الكاركتيرستيك نتاعو اللي هو المرة هذيا وصلوا حطوا معناها ان سوي ديكستراكسيون اللي هو جو كخوا في ال 432 اللي ما كانش قبل. قبل كانت لو فات اللي عندك انت ان دبلوم يونيفرسيتير معاه 6 في الانجلي و7 في الفرنسي يعيطوا لك حتى سكورك 300 يعيطوا لك. توا في الاكستراكسيون اللي فاتت عيطوا كان ال 432 الفوق. شنو يبرر هذا؟ يقول معناها الباسان معبي باه لي ريسورتيسون بيلانك اللي عندهم دو لونغ بتيل سورت عملوا اون سيليكسيون عاليه شويه. نستناو لي زيكستراكسيون الجايه يهبطوا شي في السكور وفي الكريتير. هذا شنو نقول. دونك نعمل لكم كابتور ديكرون ان بالنسبه حاجة أخرى ساسكاتشوان قاعدة تهز بالكدا والمانيتوبا قاعدة تهز بالكدا زادا كيف كيف. معناها سو كي بوف ديبوزي ولا عندهم لي بروف دو فون بالنسبة للونتري اكسبريس. جو فوز انكوراج ا ديبوتي فو ديمارش في لونتري اكسبريس. الدوري ماكسيموم معناها نقولو بور 80% دي دوموند 6 أشهر et avoir votre résidence permanente. بالنسبة للكانديدا اللي عندهم دي بون بروفيل. Ça n'empêche l'une des candidats qui leur code de classification de profession خدمتهم مطلوبة في les provinces. ينجموا ils peuvent avoir des désignations ويخول لهم معناها un retardement de 2 à 3 mois pour avoir une désignation من province mais après 6 mois تاخذوا résidence. معناها البيريود الكل تنجم تحسبوها entre 6 et 9 mois بالنسبة للكانديدا avec un objectif de sélection provinciale. بالنسبة اللي نحن bienvenue Canada on se spécialise في نتبعوا بالكدا اللي هذوما les nominations provinciales les provinces. Je vous encourage de nous contacter surtout les gens qui veulent évaluer leur profil entrée express. يقعد un seul handicap اللي هو الpreuve de fond. Juste j'aimerais souligner معناها هذا الكل. Alors الpreuve de fond les preuves de donation اللي باغ اكزومبل الفلوس تجيبهم اون فوا بور توت وتاخذ اون بروف دو دوناسيون واحد عطاك الفلوس راهم اكسبتابل بالنسبه لونتري اكسبريس في الدوموند فينال. مي بالنسبه لمانيتوبا لا راهم il exige اللي يكون الفلوس 6 شهور في الكونت. هذه كاركتيرستيك خاطر بوكو ils ont eu leur demande de désignation refusée خاطر جابوا دي lettres de donation. هذه اقتضى التنويه كما يقولوا. بالنسبه كيف فيز المانيتوبا يحضر فلوسه من اول ما يبدا البروسيدور. هذه هي une caractéristique. Juste نبارطاجي معكم l'écran pour avoir السيتواسيون تاع الباسان تاع لونتري اكسبريس وشنو هو اللي يخول لنا نفهموا فيها. دونك هنايا نجم نقولوا اللي اخر اكستراكسيون اخر بروف نتاع اكستراكسيون جات لو 22 جانفي. هنايا عيطوا فيها ل 3400 كانديدا 3400 كانديدا في اخر اكستراكسيون تاع اونتري اكسبريس. وخولت لهم معناها افيك ان سكور مينيموم جو كخوا 471 بوان. معناها سو كي اون qui avait 471 في الباسان اونتري اكسبريس في السيستم دو كلاسمون جلوبال. هذوما الكلهم عيطوا لهم نورمالمون يعطيهم 60 يوم pour déposer leur demande de résidence permanente وبعد 6 اشهر قدرة ربي معناها ياخذوا لا ريزيدونس نتاعهم ولا كارت الفيزا باش ياخذوا الريزيدونس نتاعهم. 471 سي ان سكور ان بو élevé. Je ne vous cache pas, selon mon expertise, ma connaissance, les 471, il est difficile pour les candidats qui ne sont pas bilingues. Ils ont le minimum 5 في l'anglais avec le français niveau 9. 9 le français, C1 intermédiaire, مع niveau 5 avec une bonne durée d'expérience نقولوا احنا 6 سنين الفوق avec l'âge اللي عمره أقل من 35. هذوما تنجم تقول اللي يوصلوا من 471 حتى ل 485. هذا المعدل نتاعهم.
دونك دي بون بروفيل خاصة في الكونيسونس لينغويستيك يكونوا بيرفورمون، هذوما اللي ينجموا يوصلوا 471. سا نومبيش اللي لي كونديدا اللي عندهم اقل من 471 ثم لي بروغرام دو نوميناسيون بروفانسيال تبارك الله محلولين. تعرفوا اللي كندا توا وصلت 80 برنامج، 80 بروغرام يدخل كندا. دونك ماهيش اونتري اكسبريس بركا وماهيش الكيبيك سولمون، سو سون دو نقولوا 5 parmi دي ديزين، راهو ثم 80 برنامج تحل في كندا، هذوما الكلهم يخولوا تدخلوا اون طونك ريزيدون بيرمانون. هذايا بالنسبه للاكستراكسيون. الاخرى كان نعملوا طلع على الباسان توا السيتواسيون نتاعو الحاله نتاعو لو 20 جونفي. شنو هو نجمو نقولوا نلقاو اللي فيه معناها هذوما ابارتيغ من لو 20 جونفي. احنا قلنا هذا لو 22 جونفي. اوكي اون فا فيغ اون اكسترابولاسيون كيما نقولوا باش نفهموا السيتواسيون. احنا ثم 22 جونفي عيطوا 3400. اوكي مي السيتواسيون نتاع البازان لو 20 جونفي معناها هذوما باش معناها الباسان هذايا باش نقصوا منه 3400 اللي خرجوا لو 22 جونفي. معناها نقولوا ثم 778 هذوما سكور نتاعهم فوق ال 601، ما بين ال 601 وال 1200 هذوما اوتوماتيكمون سواء عندهم اوفر دومبلوا سواء عندهم ديزينياسيون بروفانسيال. هذوما كلهم عيطوا لهم، وهذوما من 19458 هما اللي عندهم سكور من 451 جوسكا 600. هذوما الكل نحيو منهم 3400 نحيو منها 700 ابروكسيماتيفمون تلقى في 2400 ولا 2322 نقولوا هذوما الكل ينقصوا من 19000. سينيفي ثم هنايا يقعد ابروكسيماتيفمون 17000 دوسي سكور نتاعو ما بين 451 و 600. دونك نقولوا احنا هنا 17000. كان نشوفوا احنا الفريكونس اللي هي 3500 نقولوا باغ اكستراكسيون، نقولوا 7000 في الشهر، معناها هنا 7000 ابروكسيماتيفمون. نقولوا ثم 3 شهور لقدام السكور مش باش يهبط اقل من 451. معناها نقولوا ثم 6 اكستراكسيون، ما نحسبوش اللي باش يزيدوا يدخلوا في الاشهر هذوما. دونك معناها من هنا نقولوا 6 شهور اخرين السكور نتاع الاكستراكسيون مش باش يهبط تحت ال 451 امبوسيبل، ونزيدو نقولوا اللي هو مش باش يهبط على تحت ال 465 من هنا 6 شهور اخرين، خاطر الباسان كيما تشوفوه معبي. ثم بوكو دو بروفيل في السكور نتاعهم اونتر 451 و 600، معناها في نقولوا الموين في 475 في 470. معناها il y en a approximativement 10 000 candidats minimum. 10 000 candidats avec 3400 par extraction. نقولوا ثم شهرين هذوما مسكرين مش باش يهبط تحت 471. Donc la seule possibilité هو d'essayer d'améliorer vos résultats linguistiques surtout في الفرنسي والانجلي، خاصة le français باش تطلعوا le niveau 9 pour booster votre score et vous permettra d'avoir jusqu'à 100 points supplémentaires في الباسان، وتزيد معاه l'anglais يعطيك 5 هذاك niveau 5 minimum pour vous accorder 30 points supplémentaires للbilinguisme. هذا في الكريتير transferability de compétences يعطيك 30 بونت ولا خاطرك تعرف الفرنسي كي تحطها بروميير لونغ بيان سور. دونك وتتبعوا النوميناسيون بروفانسيال. لي بروفانس شاك بروفانس عندها البروغرام تاعها ليبر لونتري اكسبريس، وعندها الليست دي ميتي اون دوموند هذيك تتبدل d'une période à une autre، و les extractions يتبدلوا هما والبازان او البزوان نتاع المارشي دومبلوا نتاعهم. هذا هو بالنسبة للونتري اكسبريس. دونك لا ميور شوز هو لونتري اكسبريس بالنسبة لي بروفيل بيان ديفيني ومعاهم لي بروف دو فون اللي كبروا الموين نتاعهم في 13000 دولار وتزيدهم 3500 بور شاك بيرسون اشارج. عندك فلوس لازمك تجيب البروف اللي عندك اكسيسيبل باش تصرفهم أول ما توصل لكندا. هذه جروسو مودو شنو هو السيتواسيون بالنسبة للونتري اكسبريس. شكون عنده سؤال على الطاير 5 مينوت نقولوا نجاوبوا على الأسئلة هذوما اللي الأليما ولا نقولوا احنا الأليما واللونتري اكسبريس قبل ما نتعدى الاكسبليكاسيون تاع ليفاليواسيون دي ديبلوم وكيفاش نقولوا احنا الريكونيسونس دي كاليفيكاسيون.
اوكي سندس ايبوز ريمي واللي جاته انفيتاسيون في اريما ويستنى عنده 6 موا في السي اس كيو. ايش تقول سي مينيستر وفي بوادو تريتمون سي اس كيو au plus max 6 mois j'ai un offre d'emploi validé. Il faut contacter le service de réclamation نتاع المينيستير. ثم un numéro spécial وثم un email spécifique تبعت réclamation وهما ils vont te répondre. Machiniste, bonjour, je suis à Canada et j'ai un permis de travail fermé 3 ans, s'il vous plaît. نحكي على s'il vous plaît les questions liées بالأريما ولا بالentrée express pour le moment. إن شاء الله الجمعة الجاية ولا اللي بعدها نعملوا une séance de questions libres. Posez toutes vos questions, je vais vous répondre avec plaisir. ما عندي شك. سيدو هام TCF sur ordinateur acceptable Arima, oui, il est acceptable, mais لازمك تكمل له l'épreuve complémentaire اللي هي الفرنسي l'expression orale على خاطرها تعطيك 5 points minimum كي تجيب البي 2. طالبين enseignant anglais طالبين les enseignants. تنفسر لكم ندخلوا في الدوزيام بارتي نفسر لكم شنو هو les exigences. معك ممرض ليس لدي شهادة البكالوريا متزوج عندي خبرة طبعا أنت توجهني لا يجب معناها لازم مصباح مدريد لازم يكون عندك دبلوم معناها كان ما عندكش شهادة البكالوريا لازمك au moins un diplôme qui justifie votre expérience pour avoir une chance d'être invité. Bonjour bac plus 3 ينجم يدخل programme entrée express si vous avez le diplôme bac plus 3 ما كملتوش non لازمك diplôme أما كان كملتو عندك licence par exemple oui. Si j'ai contacté, ils m'ont dit encore un mois de plus vu l'encombrement du dossier de PEC. هكاكا هما يجاوبوا هما ils sont plus connaisseurs شنو السيتواسيون عندهم في الجستيون ça n'empêche اللي هما داخلين بعضهم هذايا ما فيه شك. مازال شهر il faut attendre. L'offre d'emploi valide il ne te permettra pas معناها de venir juste pour avoir le CSQ. لازمك تعاود تجي فيزيتور وثم دوطخ ديمارش كان تنجم تكلمني بور اون كونسلطاسيون بيرسوناليزي نقولهم. سلام عون نقل عملة ومعادلة تمرين خبرة 10 سنين شنو هي الوضع وشكرا. ارجع للفيديو نتاعي شوف لي كريتير دو سيليكسيون كومون كيفاش تسجل البروسيدور معناها. S'il vous plaît, c'est pas des questions personnalisées, j'aimerais répondre à des questions d'ordre général. Comment l'employeur va garder un poste valide durant 18 mois? Je trouve ça bizarre. هذا اللي قلت عليه اللي هنا معناها محاولات باش يحاولوا يجيبوكم en tant que travailleur temporaire en attente de résidence. مازال حتى شيء ما هو officiel. هذا لازم يتفاهموا مع الفيدرال باش ياخذوا l'accord. Ok, je suis ingénieur avec un an. بالنسبة s'il vous plaît, je ne peux pas répondre à des questions personnalisées pour juste des questions sur la situation dans la RIMA. Des questions autour. Si je trouverai le temps, je vais vous répondre par écrit, mais une consultation personnalisée, je ne trouve pas opportun pour répondre à ces questions de telle sorte. دونك هذا هو بالنسبة للإيميغراسيون بالنسبة للكيبيك وبالنسبة للفيدرال دي سيتواسيون. به نرجع للموضوع نتاعنا بالنسبة للإيكيفالونس والإيفالياسيون دي ديبلوم. هنايا باش نحاول كيفاش نقولوا هو الالتباس على الحكاية هذيا il faut distinguer entre deux volets. ثم الفولي الأول اللي هو الكونيسونس والريكونيسونس دي كومبيتونس اي دي ديبلوم في الكيبيك هذا يتقسم لزوز. ثم لا بروميير شوز اللي هي ليفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم هذايا شو معناها ماهيش معادلة اسمها مقاربة سي ان رابروشمون اونتر لي ميتي لي موديول اللي قريتهم في القراية نتاعك بخذيت الدبلوم نتاعك في بلادك هما يعملوا لهم ان رابروشمون مقاربة ما بينهم وما بين لي ماتيير ولي زيتود ايفيكتوي في الكيبيك ويعطيوك المقابل نتاعها يعطيوك المقابل نتاعها سور دو فولي. الفولي الاول اللي هو النيفو دو سكولاريتي والفولي الثاني اللي هو الدومين دو فورماسيون. معناها شاك ديبلوم قريتو ا تيتر ديكزومبل نقول انا انجينيور مثلا في تونس انا انجينيور في تونس اللي هو قرا ان بكالوريا وزاد قرا معاها 5 سنين. ال5 سنين هذيك
أقدم كيفاش نقولوا، نقدم ايفالواسيون كومباراتيف دي ديبلوم. نقولوا احنا انا انجينيور في الالكتروميكانيك باغ اكزومبل، ولا انا انجينيور في الانفورماتيك بور فاسيليتي لي شوز. هو انجينيور في الانفورماتيك يعمل ايكيفالونس تسمى ايفالواسيون كومباراتيف دي ديبلوم. هذه وين تتعمل؟ تتعمل في وزارة الهجرة الكيبيكية، المينيستير دي ميغراسيون فرانسيزاسيون اي لانتيغراسيون، اللي هي الميفي. هي بيدها اللي لاهية بالدوسيات نتاع ليميغراسيون ولاهية باللاريما. هذه باش تعمل لهم دوموند ديفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم، باش تبعث لهم دي رولفي دو نوت نتاعك افيك لو ديبلوم نتاعك اوثنتيفي، ثم كريتير معناها دي كاركتيرستيك دو دوكيمون فورني، معاهم اون دوموند ديفالواسيون كومباراتيف. هما باش يعملوا؟ باش ياخذوك الورقات هذوك الكل، يقارنوهم باللي زيتود اللي عندهم في الكيبيك ويعطيوك المقارنه. معناها انت يقولوك راهو المستوى نتاعك اون طون كانجينيور في الانفورماتيك في تونس، راهو المقابل نتاعو واحد كيبيكوا عنده ان باشلور دو 4 في الكيبيك في الدومين دو فورماسيون، مثلا سيونس دو لانفورماتيك. انت انجينيور في الانفورماتيك جو سي با كوا، هو يقول لك في الجيستيون في الانفورماتيك ولا في maintenance d'ordinateur ولا نامبورت. هذا هو ليفالواسيون شنو تجرى. هما يعتمدوا علاش؟ يعتمدوا على لي كور اللي قريتهم، وسورتو لي كور معناها لي موديول اللي قريتهم يعملوا مقاربه. المهم لازمك تجيب اكثر من 70% من لي كور نورمالمون يقراوهم في الكيبيك بالنسبه لواحد عنده ان بكالوريا في الانفورماتيك. يعطيوك ورقه، الورقه هذيك اسمها ايفالواسيون ريزولتا ايفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم. تخول لك شنو تخول لك؟ تخول لك حاجتين. ليونا دي زومبلويور تنجم تبعث له ليفاليوسيون كومباراتيف، هكاك ينجم هو يعرف اوتوماتيكمون شنو النيفو نتاعك وشنو هو البوست نتاعك. كي تقول له انت عندي بكالوريا في الانفورماتيك، فاهمك اللي انت عندك بكالوريا ولا عندك ميتريز، عارف النيفو دو سكولاريتي نتاعك شنو هو في الكيبيك. وكي تعطيه انت دومين دو فورماسيون اوتوماتيكمون عارفك شنو هو سبيسيفيسيتي، وقتها ينجم يورينتيك للخدمه اللي حاجته بها بك التكنيسيتي اللي عندك اللي هي دومين دو فورماسيون. هذه من ناحية. من ناحية أخرى بالنسبة للبلاتفورم أغيما، هو باش تعطيك ان كود دو تيل سورت باش تحطه في السيستم أغيما كي فا فاسيليتي من ناحية سوا الكالكول دو سكور بالنسبة للبلاتفورم أغيما، كار فوتر ديبلوم il sera pris en considération خاطر عنده المقاربة نتاعو مع الكيبيك ويعطيك السكور في الباسان أغيما. ومن ناحية أخرى il va faciliter la tâche les employeurs pour te recruter، خاطر في اللي فلتر اللي باش يحطوهم في البورتاي نتاعهم باش يقول حاجتي كان اللي عنده بكالوريا، مش باش يقول اللي عنده انجينيور. يعرفوش انجينيور، هو يعرف النيفو بكالوريا، هو باش يحط بكالوريا مش باش يلقى اوبسيون انجينيور. Donc, vous aurez plus de chances d'être sélectionné ou rapproché ou arrimé par un employeur. هذا l'avantage نتاعها l'évaluation comparative de diplôme بالنسبة للكيبيك. وحاجة أخرى ثالثة، l'évaluation comparative de diplôme تخول لك تاخذ الكالكول دو سكور نتاعك 100% صحيح، على خاطر من بعد باش تحققوا في l'évaluation نتاع البروفيل نتاعك une fois sélectionné pour avoir CSQ، خاطر هم باش يدرسوا لك الملف باش يعملوا لك كالكول دو سكور une fois انفيتاوك، تبدا انت تبدا عارف او بريالابل السكور نتاعك اكزاكت في البورتاي في الاغيما وفي ليفالواسيون دو سيليكسيون اللي هي نقولوا احنا كسكور 51 و 59 اللي متعارف عليه. دونك هنا كي تاخذ انت ليفالواسيون كومباراتيف تعرف 100% الدومين دو فورماسيون ونيفو دو سكولاريتي نتاعك قداش يعطيك سكور بالضبط pour ne pas tomber dans l'erreur et risquer un refus pour manque de points. هذا هي l'avantage نتاع l'évaluation comparative du diplôme. Donc, l'évaluation comparative du diplôme هذه demande تتعمل للمينيستير ديميغراسيون تاع الكيبيك. خاطي الفيدرال راهو لونتري اكسبريس ما يستعرفش بها، وحتى بروفانس ما تستعرف بالإيفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم. هذايا هو نشوفو نلقاو شي ان موديل نتاعها إيفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم des études hors Québec. نشوفوا احنا نلقاو شي ايماج باش تعرفوها. هذه باغ اكزومبل هذه ليفالواسيون كومباراتيف اتيتر ديكزومبل. هذيك الفورمه نتاعها كزرقاء مكتوب عليها الكيبيك، هذيك ليفالواسيون كومباراتيف ديبلوم تعطيك شنو هو الدبلوم نتاعك
شنو المقابل نتاعو في النيفو سكولاريتي والدومين دو فورماسيون. هذايا بالنسبة للكيبيك. بالنسبة للفيدرال، الفيدرال شنو يطلب؟ لونتري اكسبريس فيدرال ما تطلبش ليفاليوسيون كومباراتيف، هذه تطلب ايفاليوسيون دي ديبلوم اترونجي، وعطات لوتوريزاسيون مش للمينيستير اللي ار سي سي اللي ايميغراسيون ريفوجي citoyenneté canadienne, non. ATAT, elle a sous-traité l'évaluation des diplômes pour plusieurs institutions. هي عملت لهم ديزينياسيون، هما بريفي، عطاتهم ديزينياسيون باش هما معناها عطات فيهم الثقه باش يعطيو هما ليفاليواسيون نتاعهم البروفيسيونيل، وخذت لهم بعين الاعتبار القرارات نتاعهم كيفاش يتمثلوا. هما نلقاوهم مسميتهم كيفاش نقولوا احنا لا اله محمد رسول الله. نشوفوا دونك هنايا نلقاوهم شكونهم اهم واحده فيهم، اهم زوز اللي هي الايكاس. الايكاس هذايا سيت ان انستيتيو ديزينيي من عند اي ار سي سي، يخول لكم تعملوا الاو دي او نتاعكم الي ريكونو. هذه الايكاس. هنا الايكاس شنو نقولوا عليها؟ اللي هي الديلي نتاعها، هنا نشوفوا الطون موان دو تريتمون توا واصل 30 سيمين. شنو معناها 30 سيمين؟ نقسموها على 4 قرابة 7 أشهر باش تاخذ الريزولتا نتاعك. علاش؟ لا ماجوريتي دي جون وين يمشيو للانستيتوت الثاني اللي هو الواس، اللي هو يعرفوها يقولوا الواس واس اللي هي الورد اديوكيشن سيرفيس. هنا فات اتونسيون خاطر فيها دو فولي، تمشيو للواس نتاع كندا. الواس نتاع كندا هذيا زاد مؤسسة أخرى تخول لكم تعملوا ليفالياسيون دو ديبلوم اترونجي. ثم أبار الإيكاس ثم الإيكاس. الإيكاس مسكر بور لو مومون، مسكرة. ترجع يظهر لي في هذه ترومبي. الإيكاس وين هي؟ الإيكاس نو، الإيكاس هذيك تمشي. ثم الإيكاس هذيك مسكرة يظل لي ترجع في ماي 2020. دونك انا جو ريكوموند لا ماجوريتي دي جون هما يتعاملوا مع الواس. الديلي داتونت نتاعها توا واصل ل 40 يوم، قبل كانت 20 ولات 30. الدوموند ماشي وتزيد. توا لي ديرني كونديدا اللي عندي لي ريزولتا نتاعهم خداوهم بعد 40 يوم. دونك الواس ديما تقعد هي لا بلو فيابل لا بلو رابيد. هنايا لي زيكزيجونس نتاعها هو الكرياسيون دان كونت بايي بور افوار ان نيميرو دو ريفيرونس، ومن بعد تاخد لي دوكيومون نتاعك ودوفري لي اوثنتيفيي في لي انستيتيو نتاعكم. معناها مش كيما المينيستير ديميغراسيون نتاع الكيبيك تعمل جوست بالبلديه كوبي كونفورم وتبعث. هذوما لا، لازمك تبعث الوراق نتاعك للانستيتيو بور لي اوثنتيفيي ويحطوهم لك في انفلوب سيلي مسكر باش تبعثهم للواس بور ايفالواسيون. ابري 40 جور نورمالمون يجيك ان رابور. الرابور هذايا نحاولوا احنا نشوفوه اكزامبل نتاعو. او نقولوا واس رابور، نشوفوا ايماج اكزامبل. هذايا هما لي زيماج. دونك ا تيتر ديكزامبل يجيك هذايا هاكا اخضر، يجيك فيه هنايا اليو اس اما هو نتاع كنديان، يعطيك ليكيفالونس كنديان. باغ اكزومبل ذا السيد عطيه باشلور دوغري، دونك اللي هو عطيه بكالوريا بعد ما عملوا ليفالياسيون. هذايا اتيتر ديكزومبل الواس هاكا واحد اخضر واحد ازرق باش تفرقوا ما بيناتهم. هذا يخولك باش تدخل في الباسان اونتري اكسبريس بور اتر كونسيديري ويعطيك سكور. خاطر كان ما تحطش الريزولتا نتاع الواس في الكرياسيون نتاع الكونت اونتري اكسبريس il va pas t'accepter, puis vous n'êtes pas admissible. Donc, c'est un document obligatoire pour pouvoir créer et déposer le profil MTA contre Express sur le bassin SIG et pour considérer ce score MTA. Donc, c'est très important. Donc, pour faire le dieu, عندكم الواس وعندكم les ECAS وعندكم les ICAS وعندكم les ordres professionnels نتاع les pharmaciens ونتاع les médecins. هذوما تكلموهم اللي لنا لي ليان ان شاء الله مره اخرى نقول لكم عليهم. هذوما زاد يعملوا ليفالياسيون تاع لي ديبلوم تاع لي دكتور تاع الميدسان تاع لي فارماسيان. سا نومبيش اللي الواس زاد يبرين اون كونسيديراسيون الدبلوم. معناها كي تحط انت باغ اكزومبل ان دونتيست
وتعمل الواس tu peux être considéré. J'en ai des candidats, des dentistes وخداو الفيزا نتاعهم وعملت لهم l'évaluation seulement بالواس. Donc c'est faisable زاد il est reconnu tant que فيه النيفو نتاع سكولاريتي نتاعكم. دونك هذه شنو هو ليفاليواسيون؟ ليفاليواسيون هذه تخول لكم باش تدخلوا الهجرة الباسان انتري اكسبريس pour avoir un profil consultable في البلاتفورم. et هذا هو البروسيسوس pour débuter les démarches entrée express اللي يطول شرحها في الفيديو هذا. هذا هو الفرق اللي ما بيناتهم. دونك هذا هما يتسموا سي ليفاليواسيون كومباراتيف ولا ليكيفالونس reconnaissance de diplôme pour motif d'immigration. ندخلوا للفولي الثاني اللي هو الريكونيسونس دي كومبيتونس ولا دو كاليفيكاسيون اللي احنا نسميهم نقولوا ليكيفالونس. ليكيفالونس هنا يتقسم لاثنين. ليكيفالونس هو لازمك البروفيسيون تاعك هنا باش يعطيك المقاربه نتاع البروفيسيون. ماناش نحكيو على الدبلوم نحكيو على الخدمه. دونك الكومبيتونس نتاعك باغ اكزومبل اتيتر دو كويزيني انت كويزيني في تونس ولا في المغرب ولا في الجزائر باش يجي لكندا كيفاش ان امبلويور هنايا باش يعطي فيك الثقه ويقول لك اللي انت tu peux occuper le poste et assumer tes responsabilités ou assurer tous les tâches اللي باش يطلبهم منك. هنايا ليكيفالونس شنو باش نقولوا نلقاوها سور دو فولي. الفولي الاولاني الكيبيك. الكيبيك ديما متميز وخارج على السياق نتاع tous les autres provinces ديما هو il veut se distinguer. نلقاو لو فامو سيت اسمه كاليفيكاسيون كيبيك. هذا السيت هذا تعمل سامحوني تعمل عنده سولمون عامي سي نوفو ماهوش قديم معناها عملوه اما سي ان تري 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 بون سيت اللي qui vous permettra d'avoir le chemin, le plan d'action pour reconnaître vos compétences. شو معناها reconnaître vos compétences؟ معناها انت عندك بروفيسيون وعندك دبلوم تشوف كيفاش شنو هما لي ديمارش pour avoir la reconnaissance et avoir l'approbation. Surtout في les métiers اللي عندهم des ordres professionnels وهنا يمزوك يوريوك ديريكتومون l'ordre شكون تكلم ديريكتومون. نعملوا à titre d'exemple نقولوا احنا نجيو نشوفوا البروفيسيون نقولوا par exemple un cuisinier. نحطوا cuisinier يعطيك اللي شنو هما الكويزيني اللي حاجتك بيه. انا حاجتي كويزيني سامبل شيف دو كويزين ça dépendra de معناها نتاع سي ام بي اللي حاجتي بك manœuvre dans la transformation des aliments et des boissons vendeur في الكوميرس دو ديتاي. احنا حاجتنا بالكويزيني. دونك كي نكليكيو على الكويزيني يعطينا الديفينيسيون تاعو الديسكريبسيون تاعو كيفاش الاوفر ولي زوفر ديسپونيبل بالنسبه للبوست كويزينيه بالنسبه لكيبيك وين موجود. هنا نقولوا في الساغني لاك سان جون الي ليميتي باغ كونطخ وين نشوفوا الازرق الي اكسيلونت. هنا النور دو كيبيك معناها مطلوبين في لاتيبيتي هذوما كلهم مطلوبين با سان لورون في الاستري هذوما الكل مطلوب البوست نتاع الكويزيني. هنا نقولوا احنا ما حاجتناش بهذاك الكل حاجتنا بوغ فيغ ريكونيتر فو كومبيتونس او كيبيك. شنو هو كيفاش نعملو؟ ندخلوا عليها ونتبعوهم. يعطيوك هنايا بليزيور اوبسيون. انتوما تشوفوا الاوبسيون اللي هي تحسها الاقرب واللي هي بلو فيزابل بالنسبه لك. كيفاش نقول؟ هنا الاوبسيون الاولى obtenir le certificat de qualification professionnelle cuisinier délivré par Emploi Québec programme de reconnaissance des compétences de main d'œuvre. هذه الاوبسيون الاولى ويعطيك الديتاي كيفاش باش تعمل الريكونيسونس. سيرتيفيكات كاليفيكاسيون تخش عليك انت انت تخدم معناها تخدم وطالب نقولوا احنا سي ا بي على كونكور معناها تمشي تعدي وتاخذ ليكيفالونس نتاعك. عندك دوزيام اوبسيون obtenir ce diplôme d'études professionnelles معناها قالوا لك تقرا تاخذ دي او بي في الكويزين ولا تعمل اتستاسيون دو سبيسياليزاسيون اس بي كويزين دو مارشي تعمل فورماسيون قصيره ومن بعد يعطيوك ليكيفالونس تنجم تخدم reconnu en tant que cuisinier. ولا troisième تاخذ un certificat de qualification من عند Emploi Québec في البروغرام d'apprentissage au milieu de travail. تبدا تخدم وتعمل لي تيست وتاخذ الواحد. هذوما بالنسبه للكويزيني.
شنو هو يطلبوا؟ هنا نلقاو chaque région زاد عندها possibilité تعمل reconnaissance. طالبين زاد الفرونسي. L'entente de reconnaissance, on est ما ثماش entente de reconnaissance avec le pays معناها d'autres pays. Par exemple تنجم تلقى مثلا reconnaissance مع فرنسا، مثلا عاملين convention اللي الكويزيني نتاع فرنسا ما يعملوا شيء، يجيو لهوني الدبلومات نتاعهم ريكوني. هنا بالنسبة للكويزيني ما ثماش، جوست مع كان في الكيبيك. هذه كيفاش تعملوا الريكونيسونس. كان نرجعوا باغ اكزومبل نبدلوا الريشيرش باش نتعدى اوتوماتيكمون للبارتي الثانية نتاع نقولوا un enseignant par exemple secondaire، نقولوا formation professionnelle ولا niveau secondaire اللي هو ال 40-31. نشوفوا البروفيسيون هذه هاكا لي بروفيسيون admissibles، ونشوفوا pour reconnaître vos compétences في الكيبيك. Pour reconnaître les compétences d'un enseignant, professeur ou le prof ou l'ostède secondaire, donc on a l'option l'oul, obtenir un permis probatoire d'enseigner au niveau secondaire, valide pour 5 ans. Donc, نجم تطلب permis probatoire. Voilà, نجم تطلب obtenir une autorisation d'enseigner au Québec au niveau secondaire. Voilà, obtenir un diplôme universitaire en enseignement secondaire. معناها يا تقرا يا تطلب autorisation يا تطلب un permis نتاع 5 سنين. انت والسيتواسيون faut bien chercher. Donc, on est autre. Les personnes ayant reçu une formation à l'extérieur du Canada doivent présenter une demande de permis probatoire d'enseigner à la direction de la formation. Il y a les délais, les conditions, les tests de certification dans le français, ou les conditions. Il y a les conditions, le call, ou il y a que source ou le destinataire de demande. La demande de permis probatoire d'enseigner à l'ensemble des documents requis doivent être acheminés par la poste à direction de la formation et de la titularisation de personnel scolaire. Donc, il faudra bien justifier tous les documents ou le kit اللي هما يطلبوه الكل، وتبعث الديريكسيون هذايا عندهم الكورير عندهم التليفون، وتبعثوا لهم بالبوست tout le dossier، وهما يجاوبوك ينجموا يعطيوك un permis de travail de 5 ans. Donc, c'est un dossier, une autre démarche. هذايا pour reconnaître vos compétences acquises à l'extérieur du Québec، وتحول لك تاخذ permis probatoire d'enseignement، ومن بعد تعمل convention مع سواء مع l'école secondaire ولا lycée باش يعمل لك un permis de travail، وتجي تخدم en tant qu'enseignant في الكيبيك. معناها ما تقعدش تستنى اللي يجي. اما هنايا je peux souligner اللي de préférence avoir le CSQ خاطر il peut être exigé. معناها لنا كي يطلب عليك اللي انت عندك CSQ. دونك نقولوا احنا بالنسبه لي زونسينيون اللي يحب يكمل يقري في الكيبيك، دونك il aura plus de chances d'être accepté كان يحط في الدوسي CSQ، كان يحط معاه يكون مختارينه في اللاغيما ويعمل ليكيفالونس ا ديستونس. ينجم كي يجي ديريكتومون لكندا او الكيبيك بلوتو يخدم اون طون كو انسينيون، ما يقعدش يعمل في لي فورماسيون وياخذ في يشوف لي زوتر اوبسيون اللي هما بيناتهم. L'option, je crois, troisième option, obtenir un diplôme universitaire d'enseignement en enseignement secondaire. معناها باش يجي يعاود يقرا. دونك هذايا بالنسبة reconnaissance de compétences et des qualifications بالنسبة للكيبيك. وحليت البارونتيز نتاع لي زونسينيون اللي توا البوليميك داير يحبوا يجيبوا لي بروف. هذايا من ناحية reconnaissance de compétences. نحكيو ابار الكيبيك. هنا ابار الكيبيك pour reconnaître vos compétences لازمك تتبع chaque province عندها الكاركتيرستيك نتاعها وعندها لي كريتير دو سيليكسيون. هذا من ناحية. وبالنسبة للميتيي ريغلومونتي هذوما تتبع لي زوردر بروفيسيونيل بور شاك بروفانس. دونك حاجة متشعبة تكنيكمون متشعبة، il faut peaufiner le maximum le profil pour savoir le chemin ou le plan d'action pour avoir la reconnaissance نتاع les compétences نتاعك. ça n'empêche اللي ثم حاجة كيما احنا شفنا هذا السيت اسمه qualification quebec.com. هذا السيت هذا تعمل اليماج نتاع سيت اسمه سوروج الطابع الأحمر. الطابع الأحمر هذا السيت هي الانستيتو كي في ليفالواسيون نتاع لي ميتيي الكل
beaucoup de métiers, les métiers désignés par des règlements adaptés. هذا السيت اللي يعمل لك يعطيك الديمارش comment faire l'équivalence في les métiers بالنسبة لكندا à part الكيبيك. قمروا السيت هذايا اسمه site rouge.red هاكا غيد سيل.ca يعطيك لي بروفيسيون اللي تنجم تعمل فيهم لي équivalence ou reconnaissance. Donc ici par exemple نشوفوا احنا بالنسبة البولونجي ولا باتيسي يعطيك الكود نتاعو ومن بعد يقول لك الديزينياسيون الريكونيسونس نتاع السو روج راهي هذه معترفة فيها في لي بروفانس هذوما الكل. نشوفوا الالبرتا، بريتش كولومبيا، نيو برونزويك، نوفيل ايكوس، نونافوت، لونتاريو، الكيبيك معترف به، معناها كي تعمل ايفاليواسيون الكيبيك نتاع البولونجي يعترفوا بها او سو روج. التيتر دو ميتيي بولونجي باتيسي ولا بولونجير باتيسيير معترف به في لي بروفانس هذوما الكل. الاخرين عاطينهم اسامي اخرين، بولونجير بولونجير، والاخر بولونجير باتيسي وبولونجير باتيسيير. الاخر فهمت اللي لنا دي سبيسيفيسيتي لكل بروفانس تعطي الوحده نتاعها. كيفاش يقولوا هما لازمك تعمل النوع معناها تدخل في السيت هذايا بور ديبوزي لي ميتيي هنا يقولوا ديزينياسيون وتعدي l'examen نتاعو comment vous inscrire يعطيكم الديتاي comment faire tous les démarches pour passer l'examen et pour faire reconnaître الميتي نتاعك والدبلوم نتاعك والبروفيسيون نتاعك. وفي الاخر يعطيوك اتستاسيون اللي انت اتستي سو روج يعرفوها لي زومبلويور معناها يعرفوك اللي انت vous justifiez des compétences في الدومين. دونك اسهل طريق هو faire évaluer vos compétences via السيت هذايا نتاع سو روج اللي reconnu في الماجوريتي دي تيريتوار اي دي بروفانس كنديين. هذايا هو قمروه red.sil.ca هذايا pour reconnaître vos diplômes au niveau fédéral. هذايا هو بالنسبة الديفيرونس ما بيناتهم الزوز. سا نومبيش اللي الكيبيك ديما هي اللي نقولوا اللي هي عندها البوزوان ايمينون توا بالنسبه للامبروبيليتي. دونك في قادم الايام باش تلقاو برشا تغييرات في البروغرام سورتو نتاع الترافايور تومبورير اي l'attraction des candidats depuis Arima باش يعملوا على Arima mais pour inviter plus de gens avec des contrats voilà avec des missions باش يجيوكم pour accélérer la venue des candidats خاطر كان باش يقعدوا يتبعوا في l'Arima jusqu'à le processus يوفى. Donc il faudra prévoir 2 ans pour avoir un résident permanent sur place. Par contre يديكلونشيو له sélection permanente اللي هي CSP ومعاها demande de résidence mais en même temps باش يحاولوا يلقاو l'alternative ou l'entente مع الفيدرال pour amener les gens avec des permis de travail temporaire باش يضربوا بهم عصفورين في حجر. من الناحية الأولى باش ما يربحوش دي نوفو سيتويان اللي هما باش يفوتيو للليبرو. هذه من ناحية pour garantir اللي هما الكاك هذوما ils vont avoir le même quota ou le même nombre ils seront pas majorés avec des nouveaux personnes qui vont voter pour les libéraux معناها كي ينقصوا لهم في لي شانس نتاعهم. دونك يخليهم دي ترافايور تومبورير. ومن ناحية أخرى ترافايور تومبورير ديما عنده شنو اسمه هو ليبي دو ديموكليس سور سا تيت ديما خايف اللي هو يطردو خاطر الستاتيو نتاعو ضعيف تومبورير ينجم يوفى الكونترات نتاعو يطردوه ويروحوه ما نجمش يقعد اللي اوبليجي او مينيموم دو ريستي اون اني شي عند لومبلويور نتاعو فك الريجيون اللي حطوه فيها. دونك يخدم وفمو ساكت قاعد في البروفانس او قاعد في لي ريجيون يكومبل ان بوزوان بالنسبه للريجيون. دونك هنا عصفورين بحجره. هذه استراتيجي نتاع المينيستير دي ميغراسيون وراها الكاك واستراتيجي ماشي دون سو سونس. نستناوها في البريود هذه شنو باش ما ستتمخض عنها لي نيغوسياسيون مع الفيدرال من ناحيه البروغرام نتاع ترافايور تومبورير اللي نقولوا احنا كونترا دو ترافاي. ما نجمش نكمل من غير ما نقول اللي لي كونترا دو ترافاي فيت اتونسيون. اما ان غون ستراتيجيم قاعد ينجح سورتو في الماروك اللي هما يبيعوا في لي كونترا مضروبين دي كونترا مضروبين avec des faux UMT وتوا قاعدين يشدوا فيهم. نقول لي كانديدا اللي تعداو في
في processus كيف هذايا ووصلوا كندا. ils ont chanceux mais كانيش لقوا بيكم حتى لو كان عندكم citoyenneté vous serez extradé et interdit de territoire يطيحوا لكم citoyenneté والrésidence ويطردوكم. Vous serez interdit de territoire pendant 5 ans انتوما واللي membres de la famille الكل. Faites attention pour ceux qui optent pour ces معناها qui font affaire avec ces charlatans اللي هما يجيبوا لهم في دي كونترا مضروبين avec du IMT مضروبين avec des complices à savoir interne ou externe من الوزارة ولا savoir كيفاش. mais il y en a ce stratagème qui قاعد ياخذ في l'ampleur والمينيستير بدا يشلق بيه وبدا يطيح واحد في ساسكاتشيوان يخدم في الخدمة هذيا. sûrement il y aura une enquête ou des retombées pour les candidats من ناحية باش يخسروا لي بروفيل نتاعهم باش يخسروا فلوسهم اللي دفعوهم غاليين برشا لي كونترا هذوما وباش يخسروا لي ستاتيو نتاعهم في الفيتور بروش. والقانون لا يحمي المغفلين يقولوا ما في بالكش ما في بالكش. لي زونكيتور ماهمش تيتو. فات اتونسيون اللي يجي يقول لكم عندي كونترا للبيع فات اتونسيون راهم لي كونترا بلاش ما ثماش راهو l'employeur qui devra prendre en charge toute la procédure وانتي au pire des cas باش تخلص البي دافيون نتاعك ولا باش تخلص البيرمي دو ترافاي نتاع الفامي نتاعك. و souvent les employeurs ils t'aident dans ce sens. Faites attention les contrats de travail تلقاهم فين تلقاهم كان مع les missions officielles soit مع نقولوا احنا كيبيك اون تيت هذه بالنسبة لكيبيك ولا اللي يبداو كونفونسيوني مع السفارات كي يقول لك عندنا دي ميسيون باغ اكزومبل كما ميسيون باش يهبطوا جماعة نيو برونزويك لمراكش. دونك هذوما vous pouvez avoir des sollicitations des contrats مع des employeurs directement avec les recruteurs internationaux. هذه من ناحية أخرى tous ceux qui font de recrutement international هبط قانون ça fait un mois اللي ولات بالautorisation معناها قبل كانت les employeurs le recruteur international n'importe qui اللي عنده agence de placement ينجم يعمل recrutement international. maintenant non il y en a une autorisation spécifique avec des frais ويولي ياخذ التيتر هذاك de recruteur international. donc faites attention c'est un domaine فيه beaucoup d'arnaques et beaucoup de charlatans et beaucoup de consultants fantômes qui prétendent être des vrais consultants. Faites attention vérifiez مع شكون تتعاملوا قبل avant de s'engager et surtout كان طلب عليكم فلوس pour un contrat عارفوه راهو كذاب راهو اللي essaie de vous escroquer. هذايا من ناحية ça n'empêche ما نجمش نقول اللي tout اللي تنجم تلقى دي consultants je connais des consultants des collègues اللي qui présentent des services d'assistance ولا de demande de résidence permanente في les offres. ينجم يقول لك ثم un contrat de travail اما باش تعمل معاه contrat وباش تخلصوا اما السيرفيس نتاعو il consiste dans l'assistance pour l'avoir de la résidence permanente. Le fait de contrat de travail, c'est un permis temporaire ou une démarche pour avoir la résidence permanente. Il va prendre en charge toute la démarche après avoir le permis de travail. Donc, il peut demander des frais, il peut vous assister, il est libre de fixer les honoraires mais il faut bien lire votre entente et connaître le service qui vous est prévu par ce consultant. ثم des collègues qui font ça et c'est légal معناها عنده الحق يقول لك مثلا عندك 5000 دولار باش تخلص نعملوا اونتونت عندك كونترا دو ترافاي اما هو ما خلصش عليك على الكونترا دو ترافاي خلص عليك على السيرفيس داسيستونس سوا دو ريلوكاليزاسيون soit باش ياسيستي لك الفامي نتاعك pour avoir les permis de travail temporaire soit pour vous assister pour avoir la résidence permanente. Donc il faut bien vérifier votre entente de service et ça existe et c'est légal. Faites attention اللي يقول لكم عندي كونترا باش تخلصني على الكونترا دو ترافاي راهو بلاش. Faites attention dans ce sens اقراو bien les ententes وما يغركمش اللي يقول لكم عندي كونترا باش نخرجكم. Faites attention beaucoup ils ont été escroqués dans ce sens. Je reçois ما نحكي لكمش قداش من يسحقوا والله هذه واحد يقول اش لازق قد ما تنبهوا باقي ديما il y en a des gens qui tombent dans les pièges dans les ficelles نتاع الجموعة هذوما. ربي معاهم وكيفاش يقولوا باش يقول لك القانون لا يحمي المغفلين. ما تغركش اللي الاسم كندا ويجا il faut être dans la légalité pour être sûr et garantir votre avenir sinon
مشكل اللي أنت باش تجي خسرت فلوسك ومن بعد لي غوتومبي نتاعك يسلقوا بيك اللي أنت جيت دو فاسون فروديلوز تولي مشكلتين. هذايا هو شنو حبيت نقول بالنسبة لليوم. إن شاء الله عجبتكم اللايف هذايا. تو نهبط لكم في اليوتيوب اللي ما كملهاش خاطر سوفون ناخذ 1 heure de présentation. دونك نهبط لكم في اليوتيوب اللي حاب يرجع لها. ان شاء الله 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 الشهر هذا تتحل الامور بالنسبه للكيبيك. نستناو فيكم لا ماجوريتي دي جون لي كانديدا نتاعنا ان شاء الله نورمالمون كلكم ميزا جور مريقلين معناها اللي عنده موديفيكاسيون ينجم يكونتاكتينا يعرف لي ديمارش لي كونسيير نتاعو. لو بلوز امبورطون ديتر ا جور في البروفيل نتاعكم اريما تو لي انفورماسيون يكونوا حاضرين دو بريفيرونس. وانا نقول وليت نقولها اوبليغاتوار لو سي دي خاطر elle permet de booster votre score ou vos chances d'être extracté بالنسبة للأغيما. وجماعة l'entrée express ما نوصيكمش اعملوا au moins les évaluations préliminaires قبل de vous engager dans une procédure coûteuse et pénible surtout. والغلطة فيها تكنيك خاطر l'entrée express il y a beaucoup de technicité surtout في les CMP في les codes نتاع الكلاسيفيكاسيون والخدمة نتاعكم. Elle peut vous mener à l'erreur, donc faites affaire avec des spécialistes pour gagner du temps et de l'argent. Un projet de vie, fin de compte, où le retour sur investissement c'est plus adéquat, plus convenable. Ça n'empêche نجم نقد واحدكم هذا ما نجم واحد يحكم في حد. Au moins les rapports préliminaires نتاعكم اعملوهم chez des professionnels reconnus. عملوا les rapports préliminaires et le calcul de score. On va décidez-vous si vous voulez continuer avec ce consultant ولا تكملوا حدكم à vous, mais au moins تبدا عندكم الباز الفونداسيون نتاعكم تبدا صحيحه وعارف روحك وين ماشي. شنو هما لي ليميت شنو هما لي كريتير مينيموم اللي انت دان ليفالياسيون نقول لك لازمك النيفو 9 ما تجيب ال8 معناها من غير ما تخسر فلوسك باش تعمل او دي ولا باش تعمل اونجلي ولا قال لك 9 لازمك 9 اوكي هاك عارف نهار تجيب ال9 كم خير. ما جي تروفي دي بيرسون عملوا لو ديو وعملوا تيستوات واحد وباش يصب في ويعلو سكور نتاعو في 300 ما عنده شانس والسي ام بي نتاعو مش روندمون خسر فلوسه ووقته في الفارغ هكا معناتها. نقول لكم انفستيو او موان في لي رابور بريليمينير pour garantir au moins une vision claire على لافنير نتاعكم والبروجي دي ميغراسيون اللي نتمنى العباد الكل تاخذ الفرصه نتاعها خاطر فريمون الوضع في البلدان نتاعنا سي دو تيريور. وكندا ما زالت محلوله من هوني 100 سنه لقدام معناها طالبه ليميغراسيون تتغير الحكومات وتتبدل. سي ان بروجي دو في كيما يقولوا وسي ان بروجي دافنير بالنسبه لي فامي وخاصه للصغار. نشجع انا الحق نتاع نشجع تو الموند افوار اون اكسبيريونس في كندا خاطر سوغا بينيفيك بالنسبه ليهم. كما قلت لكم pour ceux qui optent pour nos services عندكم اللين نتاعنا bienvenue كندا ادخلوا لي نيميرو دو بيرو تنجموا تكلموا بسور رونديفو. مرحبا بكم الناس الكل pour vous assister dans les démarches. حاجه برك حبيت ننوه عليها avec سي معناها هذه الكورونا ولا لي فيروس اللي دايرين في الواحد كل شيء. On a adapté un protocole sanitaire préventif في les bureaux نتاعنا. Donc juste entretien juste un cache buccal باش تحطوه هذاك يعطيوهم لكم في البيرو pour ceux اللي عندهم يحسوا روحهم غريبي ولا حاجه de préférence يحضر un rendez-vous à distance. علاش؟ على خاطر لي كونسيير نتاعنا ils rencontrent beaucoup de gens par jour. دونك لمصلحتكم ومصلحتنا باش كل العباد الكل تكون صحتها على ما يرام pour minimiser les risques. احنا on a interdit السالوتاسيون والامبراساد هذا البوسان والواحد وعلى السلامه كل واحد الى سور دو سا بار وربي يقدر الخير للناس الكل وان شاء الله العباد الكل لاباس. هذا هو معناتها تلقاوش في البيرو اون بروكوسيون ولا نطلبوا منكم مثلا ميتي لو جيل ولا خويا عاطس ولا ما نقبلوكش خاطر كي غريبي معناها الفو با لا بروندر دو فاسون بيرسوناليزي. راهو في مصلحتكم وفي مصلحتنا وفي مصلحه الجميع. وهذا شنو حبيت نقول لكم ويعطيكم الصحه وان شاء الله نعملوا لايف قريب كي تبدا ديكلانشي اوتوماتيكمون كيبيك ان شاء الله. الشر هذايا نسمو حاجه زينه كما يقولوا والله يوفق الجميع.
اختيار العمالة الأكفاء للهجرة من تونس إلى كندا هو قانون جديد دخل حيز التنفيذ منذ أواخر شهر جوان الفارط بالكيبك. قانون أثار جدلا واسعا قبل صدوره، وسيهم العديد من الشباب الراغب في الهجرة إلى كندا. دخل قانون اختيار العمل الكفء للهجرة إلى كندا حيز التنفيذ منذ جوان الفارط، والذي يتضمن عملية انتقاء المترشحين حسب المهارات المهنية لطالبي الهجرة، وفق ما أكده المستشار القانوني المرخص للهجرة إلى كندا سيف الدين شوشان. قانون اختيار العمل الكفء متاع الكيبيك اللي دخل حيز التنفيذ في 27 جوان اللي فات، بعد مداولات في قانون وعرك وماشي معناها مباحثات قانونية جرات صادقوا على القانون رقم 9 اللي بمقتضاه الكيبات ولات تختار تنتقي العمل الكفء. أول حاجة هي الديكلاراسيون دانتيغي، هذه الترشح هذه تجرى بصفة مجانية، ما نقولوا هي بلاتفورم الكترونيك، تحط السي في نتاعك ولا البروفيل نتاعك في الباسان دو كونديداتور. اون فوا اختارتك معناها الهجرة انتقاتك معناها حسب المواصفات اللي هي تحددها، تستدعاك باش تصوب المطلب الرسمي. المطلب الرسمي هذا التعيير نتاعو يجرى حسب اون غري دو بونديراسيون، جدول نتاع تقييم. الجدول هذايا بالنقاط معناها توت اوبجيكتيفيتي، ما ثماش محاباه ولا ما ثماش اختيار هذا على كون هذا، جدول تنقيط فيه سكورينج. لازمك تفوت 50 نقطه كان كنت عازب، ولازمك تفوت 59 نقطه في متزوج، معناها ملف نتاع عائله لازم يفوت 59 نقطه اختيار. اذا تعديت لي ليميت معناها لي بوان دو سيليكسيون اوتوماتيكمون تجيك بطاقه الاختيار نتاع الكيبيك اللي هي سيليكسيون سيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانون، اللي بمقتضاها تقدم مطلب للفيدرال باش يعطيوك كارت دو ريزيدونس. ويطمح معظم الشباب للهجرة إلى كندا لتغيير ظروف عيشهم أو البحث عن فرص للعمل هناك. طموحاتي بالطبيعة أني نخدم، فوالا أني نخدم بالكدا، نحب نعيش بالباهي، فهمت. بالطبيعة الفلوس الناس كلها تحب عليها، فهمت. بتنجم تعمل حتى شيء كان ما عندك فلوس، ونحب نقاري صغاري بالكدا. هذا وحذر شمس الدين شوشان من وجود مكاتب وهمية للتحايل على الراغبين في الهجرة إلى كندا.